فنحن سعداء في هذا اليوم، في هذا البلد المبارك، في هذه الجامعة المباركة، الجامعة الإسلامية، الجامعة التي لا تغيب عنها الشمس، بعودة الحضور الدراسي في القاعات الدراسية ولقاء الطلبة ببعضهم. أنا سعيد وفرحان في عودة آمنة للدراسة الحضورية، خاصة لهذه الجامعة الإسلامية التي لا تغيب عنها الشمس، وأشكر شكري إلى الله عز وجل على هذه النعمة العظيمة. لما كنا مسافرين اشتقنا إلى العودة إلى المملكة العربية السعودية، واشتقنا لرؤية أحبابنا ومدرسينا والعودة إلى الجامعة الإسلامية. وبحمد الله ها نحن ذا في أجمل بلد في المملكة العربية السعودية، وفي أجمل الجامعة الإسلامية في المدينة المنورة، مدينة رسول الله صلى الله عليه وسلم. ونحن الآن عدنا حضوريا مع أحبتنا وأساتذتنا الكرام، والفضل لله تعالى ثم للمملكة العربية السعودية على جهودها التي قامت به من الاحترازات والوقايات، والشكر كذلك إلى الجامعة الإسلامية التي أعطت هذه الفرصة لعودة الطلاب في أمان وسلام. الحمد لله على ما من علينا من النعم، ومنها العودة الآمنة إلى الدراسة الحضورية لهذا العام بعد أن فارقناها طويلا واشتقناها جدا. والحمد لله على السلامة بعد أن حاولنا كل المحاولة للعودة. طبعا بالتأكيد أننا مشتاقين للدراسة الحضورية اللي فيها من التفاعل، وأنها تساعدك وتحثك على الانضباط. أكيد. والحمد لله أخذنا الجرعتين ورجعنا للمدينة، وهذا اليوم الثاني في الدراسة. أحمد الله ونشكر جهود حكومتنا. طبعا بالتأكيد مشتاقين ومتشوقين للعودة إلى مقاعد الدراسة. واجهت صعوبات كثيرة في الدراسة عن بعد في العام الماضي، منها صعوبة الانضباط ووجود بيئة تفاعلية تحثك على الاجتهاد، لكن إن شاء الله العام الدراسي الحالي يكون وضع أحسن وأفضل. لقاء سعيد بعد فراق طويل وممل، ولقاء سعيد بعد شوق طويل، ولقاء سعيد بعد جهود كبيرة. نتمنى لكم دوام الصحة والعافية والأمان.